السلام عليكم. الخيان عشاق les Isabelles، عندنا couple كبير للبيع. قاعدين تشوفوا هذا الذكر ما شاء الله، قاعدين تشوفوا في ذيلو ما شاء الله. شوك الزين، شوك المنظر ما شاء الله ما شاء الله. قاعدين تشوفوا فيه، ها هو هذه الانثى نتاعو. بدل فريش منتفه، هو حب يهرب. هي منتفه شوية، تبدل في الريش. هو بدل، مش مازال ما كملش بالقدام بدل. والعام الجاي يزيد يولي مزيان اكثر، خاطر هو يبدل ديما بشوية بشوية، ما يقعدش. قاعدين نشوف فيه، ها هو. نرجع من الشيره الاخرى باش نروح بالقدا، باش هذا ذيلو، هذا ذيلو قاعدين نشوف فيه، هذا وهذا هو الوانه. هذا هم قاعدين نشوف في الالوان نتاعو. قاعدين هنا، هذا للبيع. مرحبا. وهذه الانثى وين نجي نصوروها تحب تهرب كيما قلت لكم. هذا للبيع، اللي يحب ياخذ مرحبا به. والسلام عليكم.